الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض وصفه جديده. هنعمل وصفه جديده من وصفات دودو. النهارده هنعمل مع بعض ايه؟ هنعمل القرص الطريه. القرص الطريه عندنا حبايبي سهله وبسيطه، وان شاء الله هتطلع معانا زي الفل. معايا دلوقتي مقدار الدقيق، انا حوالي معايا كيلو دقيق زي ما احنا شايفين كده. انا حاطه عليه معلقه ملح صغيره عشان خاطر الملح بيطلع الرطوبه من الدقيق. ومعايا كوبايه من السمنه زي ما احنا شايفين كده. ومعايا كوب من الزيت، كوبايه زيت وكوبايه سمنه. ومعايا بيكنج باودر زي ما احنا شايفين كده، كيس بيكنج باودر. معايا 3 معالق سكر كبار، كيس خميره زي ما احنا شايفين كده. ومعايا كيس فانيليا. ومعايا لبن رايب زي ما احنا شايفين كده اهو، لبن رايب اهو. وعلى فكره يا جماعه، لو ما عندكمش لبن رايب ممكن تستعملي حبيبتي تجيبي كوبايه من اللبن ومعاها علبه زبادي وتقلبيها كويس زي ما احنا شايفين كده، هيطلع معاكي لبن رايب زي ما انت بتجيبيه من عند الراجل. دلوقتي الوصفه بتاعتنا بقى هنعمل ايه؟ هنشوف دلوقتي هنعمل ايه مع بعض. بصوا بقى دلوقتي هنعمل ايه. انا دلوقتي جبت الملح زي ما احنا شايفين كده وحطيناه، واحط عليه البيكنج باودر. احط الاول المواد الجافه زي ما احنا شايفين كده، هحط البردك البيكنج باودر. بصوا بقى دلوقتي انا هعمل ايه. انا حطيت الفانيليا معاكم، حطيت كيس الفانيليا. طبعا الفانيليا بتديها ريحه جميله قوي. بصوا هحط السكر زي ما احنا شايفين كده، وهقلب كده اهو طبعا. ودلوقتي بقى هنعمل ايه سوا. بصوا دلوقتي هجيب معاكم هجيب ميه دافيه وعشان خاطر احط الخميره فيها. بصوا دلوقتي حبايبي انا عملت ايه. انا حطيت كيس الخميره وحطيت عليه معلقه سكر، وهحط عليه نص كوبايه من الميه الفتره. مش عايزه احط ميه سخنه ولا ميه ساقعه، عشان الميه الفتره بتنشط معايا العجين هي والسكر، وبتنشط معايا الخميره. هنشوف دلوقتي هنحط مع بعض نص كوبايه من الميه الفتره. بصوا دلوقتي حبايبي انا حطيت اهو الكوبايه بتاعت الميه، نص الكوبايه. وهسيبها بقى هقلبها لحد ما اللي هي تختمر معايا، تفور شويه مع نفسها اهي. هسيبها شويه بقى تختمر، وهنشوف دلوقتي هنعمل ايه سوا. بصوا بقى دلوقتي هنعمل ايه. طبعا احنا حطينا في الدقيق معلقه الملح، وحطينا الفانيليا، وحطينا السكر، وحطينا البيكنج باودر، وسيبنا الخميره زي ما احنا شايفين كده، سايباها هي تفور معايا في الكوبايه مع السكر والميه الدافيه. دلوقتي بقى هضيف ايه. هضيف كوبايه الزيت. بصوا حبايبي احط كوبايه الزيت واحط كوبايه السمنه زي ما احنا شايفين كده. وبعد كده هقلبهم بقى طبعا كويس مع بعض في العجن. هعجنهم كويس قوي. لازم ادخل السمنه والزيت جوه الدقيق نفسه، ولازم تدعكيها كويس، يعني ادعكيها شويه كده. وبعد كده هنشوف مع بعض هنكمل ايه. هنحط اللبن الرايب، بس الاول ندخل السمنه والزيت جوه الدقيق. بصوا دلوقتي يا بنات، انا بصوا عملتها ازاي اهو. ادي بصوا فرفرت ازاي معايا. لازم تتفرفر كده اهوت معاكم العجينه، لازم تدخلوا السمنه والزيت جوه. بصوا بقى دلوقتي هنحط ايه. هحط الخميره بالسكر بالميه، ماشي. وهبتدي بردك في العجن، هعجن بردك زي ما احنا شايفين كده. هنبتدي بردك في العجن، وبعد كده هنحط اللبن الرايب معاهم. بصوا دلوقتي بقى انا دخلت اهو الخميره مع الدقيق. دلوقتي هحط بقى اللبن الرايب واحده واحده، وهنشوف الكميه بتاعت العجن معانا هتوصل لقد ايه. هنعجن طبعا كويس، اهم حاجه طبعا معانا العجن. طبعا انت طبعا هتستخدمي ايدك في العجنه دي كده اهو. طبعا هنعجنها، وبعد كده هنشوف مع بعض هتبقى شكلها ايه بعد العجن. بصوا حبايبي بقى دلوقتي اهي، ادي بعد ما العجينه بصوا زي ما احنا شايفين كده، ادي اهي عندي. بصوا بقت عامله ازاي اهو. بصوا بقت طريه ازاي اهي. بصوا بقت العجينه نفسها. بصوا عامله ازاي. لازم تبقى معاكي كده، ما تلزقش في ايديكي زي ما احنا شايفين كده. واهم حاجه اللي انت تعجنيها كويس. زي ما احنا عارفين طريقه العجن، ان انت بتفتحيها كده وتروحي لماها تاني، يعني تفتحيها كده وتروحي لماها تاني. هي دي طريقه العجن معانا. دلوقتي بقى بصوا هنلموها كده واحطها في بوله عندي. هنشوف دلوقتي هنعمل ايه. بصوا بقى دلوقتي انا حطيتها اهو في البوله معايا زي ما احنا شايفين كده اهو. وهسيبها عندي تخمر حسب ما تشوفي بقى. هي هتكبر معاكي في الخميره، معاكي هتعلى. وبعد كده يعني هنسيبوها حوالي بتاع ساعه كده، بس اهم حاجه يكون مكان دافي. وتغطيها بكيس بلاستيك وتسيبيها حوالي ساعه كده اهوت. وبعد كده بصي عليها، وبعد كده هنشوف مع بعض هنعمل ايه. بس اهم حاجه اللي هي تخمر معانا، عشان لما بتخمر العجينه معانا بتبقى هشه من جوه. هسيبها تخمر، وبعد ساعه هنشوف مع بعض هنعمل ايه. بقى بصوا اديني اهو بعد العجينه بتاعتنا ما خمرت. بصوا علت ازاي زي ما احنا شايفين كده اهو. بصوا السمك بتاعها بصوا بقى عالي ازاي. وبصي تبططي عليها كده، تخبطي عليها كده، تحسي اللي هي بتطلع هوا من جوه اهي زي ما احنا شايفين كده. بصوا بقت عامله ازاي.
بقت العجينه بسم الله ما شاء الله عليها بقت زي الفل معانا. دلوقتي بقى بصوا هنقطعها كرات صغيره وهوريكم الحشوات اللي احنا هنعمل بيها. بصوا بقى دلوقتي انا هعمل ايه. على فكره انا جايبه الحشوه بتاعتي دي. الحشوه بتاعتي بصوا يا جماعه اللي انا عاملاها دي دلوقتي، انا جايبه كاكاو وجايبه سكر وهعملها. بصوا هدخلها جوه منها وهنشوف من جوه هتبقى شكلها جميل قوي بعد السوا، في الطعم كمان حلو قوي. انا حطيت معلقتين كبار من الكاكاو وحطيت 4 معالق سكر. بصوا بقى دلوقتي انا هعمل ايه. انا اهو العجينه اهي بتاعتي اهي، انا بصوا قطعتها اهي بالثوم كده كده، وهمسكها زي ما احنا شايفين كده اهي. بصوا هروح ماسكاها كده فتحيها كده اهوت، هفتحها كده معايا كده، وهروح اخده معلقه من الخليط اللي احنا اهو عاملينه اهو هتحطي كده، وبعد كده هتروحي لماها زي ما احنا شايفين كده اهو. ادي كده تلمي كده وتلمي كده بصوا. وبعد كده بصوا احنا لميناها اهي واتقفلت من تحت، القفله من تحت وهتسيبيها اهي. وبعد كده هناخده واحده ساده بردك اهو، هنمسكها بردك كده. لو انت عايزه تعمليها ساده هتعمليها كده تلميها زي ما احنا شايفين كده اهو اهي. بعملها بصوا اهي، وهسيبها بردك ترتاح معايا، وبعد كده هنشوف هنعمل ايه فيها. بصوا بقى دلوقتي حبايبي، دلوقتي اهو اجي معانا القرص الطريه. طبعا دي قرص طريه محشيه اهو زي ما احنا شايفين كده. بصوا بقى هعمل ايه. هبططها بس نص تبطيطه كده اهو، كده نص تبطيطه كده اهو، كده زي ما احنا شايفين كده. بس كده هعملها بس نص تبطيطه كده اهوت. وبعد كده هنروح شوف هنعمل ايه، بس كده حركه خفيفه كده. انا هعمل حركه بس خفيفه كده بالشوكه. بصوا انا مسكت الشوكه بتاعتي حطيت فيها شويه كاكاو زي ما احنا شايفين كده، وهبتدي هعمل بيها كده اهو، كده كده بردك احط لها شويه كاكاو، وهروح اخداها اروح اعمل اخده الطرف كده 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 كده. طبعا عشان خاطر دي بس تبين لنا ان هي دي اللي محشيه معانا ماشي. وطبعا انا عملت الكميه اهي بتاعتنا اهي، وهنحطها على درجه حراره 180. لو عندنا الفرن عندنا شغال تحت وفوق، شوايه وفوق ومن تحت شغال، يبقى تفتحيهم على الاتنين على بعض. لو عندنا الفرن بس من تحت، يبقى بعد ما تستوي من تحت وتديكي اللون الذهبي تروحي فاتحه عليها الشوايه من فوق كده. انت هتعرفي هي استوت السوا بتاعها ازاي. وهنخلص سوا وهنشوف الشكل النهائي معانا ايه. حبايبي ادي هي القرص بتاعتنا المحشيه بعد ما طلعت. بصوا بالمنظر دوت اللي احنا شايفينه. على فكره القرص دي بصوا دي المحشيه معايا اهي. بصوا طالعه طريه ازاي، بصوا طريه ازاي اهي. دي المحشيه اللي معايا دوت. طبعا شكل انا عملته، وده بردك شكل تاني اللي احنا عملناه بالشوكه. بصوا طالعه عامله ازاي اهي. دي الساده اهي. بصوا بقى من الشكل بتاعها من جوه بعد ما قطعته. بصوا حبايبي ادي شكلها اهو. بصوا هشه ازاي، بصوا من جوه طريه كمان، وكمان في الطعم كمان تحفه جدا، طعمها روعه. ادي وصفتنا النهارده، يا رب تعجبكم. لو عجبتكم وصفات دودو اشتركوا في قناتي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.